يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، golden finch متاح، golden finch، طيور مال محمية عراقيات، الله شاهد، طيور صحة ونظافة خير من الله. و finches مذبوح، finches مذبوح، finches مذبوح شباب، بس في سعر ال golden finch 75,000 الزوج، سعر المذبوح التك ب10. مكان بغداد، الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف، اللي يحب يشتري يتصل علي، وان شاء الله ما قصر وياه. بالوصف نفسه موجودة قناتي الاولى والثانية مال بيع وشراء، والثانية مال شرح على الطيور. اللي يحب يشترك بيها اتشرف بيه. طيور صحة ونظافة، وهاي الطيور قدامكم ما ناقصهن اي شي. هاي الطيور.